عزول في الاول مرحبا يسون ولد سيوت لا فيديو اساكي وكنا نهضروا في يوث تمثال الخير ساعه حبيبي وصلني يساولي دينايد فوالا روحني الكواغ جيتي فريمون بانيكي اي بي بار ميراكل جو روتروفي اي غير نهضر في التمثالاكي يون جينيرالمون كي نروح للكواغ ومن بعد نروح على لادمينستراسيون ومن بعد نروح نخدم هكا في لي اسم اي تول وي مي يا دي شوز ميراكيلوز كي سباس في مورداكي سيكيفو في هاد النهضره دونك سينا غاتا في الصحه غير واحد ورنان كيما في بارطاجي سيت بيل هيستوار روح نزل الكواغ il était paniqué. Ensuite, il a tout retrouvé. Non seulement il a retrouvé ses papiers, mais il a fait connaissance des gens extraordinaires. C'est pour ça qu'il doit faire un Mirabeau et il va partager la chacun J'espère qu'il va vous inspirer. Et bien sûr, l'appel, المقصود هنا تسلموا كورشاكي. صح. قلنا نبغى نرجع Mirabeau. نفوت l'association qui دير الخير تلقى الخير انا خدم الخير تفضل الخير انيد كان يعني يمكن تصنف ورا شيء الوغ تباشاهوت السنه ثلاثه شكون لي هذا 3 جونفي 2019 راح ليا كوارا تو مي بابي سي اون ساكوش تروح هي لبس الخميس بانيكي جافي تو مي بابي كرميت حاشا البيرمي دونك passeport, carte d'identité, carte magnétique, carte chiffre, carte militaire, carte lambda, il y a toutes les cartes. Plus il y a من داخل. يفسيون بخشيش سيدي نعمل. اش راه يخدم يولى لنا ليكسيسوار ديال دونك ياخذ بار لا سويت يكمل هذا ياخذ زمات كان دوطر ني الجامعه ني لا بوست ني لا بوليس ني باسكو زعما غير الكوب هذه فالسن ليكسيسوار ديالك سيديفك. Donc il a préféré يجلس على الغرس يروح اليوث لاسوسياسيون نا ان جروب دي فيسبوك قالص هو كنيس تيزي وزو يخدم دي بوبليكاسيون انا با ايتي كونسلتي ولا شكون n'a pas fait de succès non de وزرا غير غنوا يقسن لاسوسياسيون ديال لا كي ثورا il lui a conseillé cette c'est leur page qui est très consultée par les internautes. Donc, Selhed publie, demande le passeport et nous, là où il y a la photo, plus la carte d'identité, ils l'ont prise en photo, publié ici dans la page نسل. La page non, بعد سوالني. Juste سوالني دين كني سوال قصير خشيشني. إف كاين ما نبغيش نسيدنا ما نسمي كريم هنا فوالا ساولا غاسل راح دور صار سيدنا ما إف كاين رونديفو في خثيد قم كان يدينا إف كاين لاصاكوشينو ان غرام ولا خساره سيس ممكن يفيدك ولا قلنا لاسوسياسيون قلنا اون ايتي ان جروب بيان افون كومونسا دي ستايلنا ان جروب دامي ومن بعد سيتي لا بروميير إذا المونا لوبيتال محمد نادر سيانش من بعد افيك لو طون شويه نوع اون اسوسياسيون ديبوز لي بابي افريل نبيض لا غيمون لو 10 جوان 2018 جوسكا ثورا نخدم 11 ايفينمون بيان افون سي جوان هذاك نخدم 11 ايفينمون الله يبارك. لو بيت هنا باش نعاون المغباني كوجيلان الكلي انسي دو سويت. Le lendemain, donc, il fallait que je vienne remercier l'association Yaguir, ou faire de chacun, c'est des jeunes, et puis le bureau c'est مشطوح mais أين يخدمن يسوهمية قصر عشان تحيي لسن وفير باللي يخدم des choses خدمنا des associations qui ont 20 ans 30 ans d'existence. On commence comme un groupe les étudiants. Après شويه نوغا الجروب ناقل 15 نمبر هكاكي 15 فونداتور. ابري شويه خرج شوال نخدم لوبيطال محمد نادر نروح دار الايتام دار العجازه اعاده التربيه نخدم ليزاز ديال نخدم كرا الشغل اللي نخدم كرا الشغل يقرسن
Moi, je m'appelle Boussadi Yasmine. Assalama Yasmine. C'est quoi ton rôle dans l'association? Moi, je suis une nouvelle adhérente ici seule. Voilà, parce que c'est avec quelqu'un. J'ai contacté la page Nsen. On va aussi faire deux à trois événements. Pour faire une deuxième famille pour moi. On a fait beaucoup de choses pour la bonne cause. On a aidé beaucoup de gens pour نفكاشو ديال حوايجنا. كاين على كل حال لاسوسياسيون كيسبس من بدا تيكتم زوارو تيبدا يتسن عجبني بزاف وراش كيقول لك خدمه ومامتو متاكتيفين ملاح وخدمه ملاح سبس من بدا الخدمه جامي يوفى الحاجه خونا الخدمه بزاف الحوايج فاطس الحوايج اللي كيحملها في وراش كيقول لك Je suis avec les fondateurs de cette association, on était à 6. Après, avec le temps, il y a des adhérents, des nouveaux membres. La première action, c'est CHE Mohamed Ndir. Il y a un conseiller, Vincent, المينا لي كوش لي لانجات دي فروي دي جوي ورحنا لعندهم دينا معنا نكلون ورحنا لعندهم درنا واش قدرنا. نساعد دي زيفينمون شاك اني نساعد بروغرام شاك اني شاك موا نساعد ان ايفينمون نسيد نجمع كالماكسيموم باش نعاون نيكوجي لنا كيما قبل. اسمك شنو؟ سعيد. السعيد. شنو تصدر كي ديما عقلك داكي لاسوسيسيون هاكي اش نخدم؟ تعاوني مغباني بزاف. كنظن بلي على علامه غير اللي كولا في الناس نخدم يد شغل عندك في الجمعيه ولا شنو نقصنا ابار تسابيس يدك الجمعيه الناس شنو تخدم الناس وكاش نخدم يبغي انا مثك من ناس ان بوان زياده. ندوموندي منهم يعاونونا. كيفاش يعاونكم جوستومون؟ خاطر واحد يقول لك تقولوا ما عاونونا، واش تستناو من عندهم؟ كيفاش يعاونكم؟ كل واحد واش يقدر، ماشي اوبليجي يكون عنده دراهم ولا كل وحده واش تقدر دير. سبا اوبليجي يكون عندهم دراهم ولا كل وحده واش تقدر دير لنا. واحد يقدر يعاوننا في الخياطه باغ اكزومبل، كل وحده واش تقدر دير في الطياب الهوبي. باغ اكزومبل عندنا ليفالمون لو 29 عاونونا ناس بزاف. نورمال ماشي غير بالدراهم. هذيك الحوايج اللي كيقصدوا داكي ميرابو صافي كيتقارفن داكي صافي خابينهم بقار تا عرفنا ردينا نفرغو كنعاودو كنقبضو نحسبو في الحساب اللاج وتو حساب لي فامي شو حوايج نوك الراش يبقانا نتريغو كان راه غير سوشي انا وغني ذا خابين ام يعفو ربي. تولي موظناكي وين كسوي نسعى لوردونونس لا راديو ليكوغرافي لي زاناليز لي زبيراره تبدي دابري تساويهم كاين نهضر دون ما لي زاناليز ما ليكوغرافي تعاون نقصد الطبات هكي تعاون انا الطبات تيكوال تعاون انا الغاشي تخدم لا بوبليكاسيون تساوي لنا نات ساكنه لي سورديين تساوي المناضاكي تساوي ثاردينا نخدم شويه حوايج وكذاكي نخدميت يعني مليح ما ماشي يخدم ميم اون 6 موا خدم دي شوفير فنيت اون بلان اكسيون زوج انا في سيرفاين لي كوفان بور لي نيسيسيتو تساوي دي كوفان دو 2000 دينار ياكلي دوري اليمونتير ستوب شي خامل جيتي فاسيني بار شي خدمه هضره يلسن دونك سي لا جي بونسي انا شاكي لقاتني يعاونوا البار باسكو ما تواسن الوكا داكي اتصل بك هذيك نحافن وما راسنا الحيف فوالا دايما كتساولا انا كاين نعاون نخدم بيتيت فيديو سور انترنت بور لي فار كونيتر فوالا مون هيستوار افيك لاسوسياسيون فوالا شاكي. كيفاش تقرا لاسوسياسيون شاكي؟ خدم الخير صافي الخير. لاسوسياسيون هذه سايتي كريي خويا هو اللي بدا ليدي هذه هو ولي زامي ديالو
الوغ حكى لنا في الدار بلي فوالا حب يديفلوبي ليدي تاعو تولي عندها الطريق تاعها في المجتمع تاعنا. الوغ حنايا ديسيدينا كامل حنا دي زامي اوني بريسك دو لا ميم ريجيون سينا كيفاش نعاونوه والحمد لله اون رياليزي لو ريف تاعنا هو ديتر اون اسوسياسيون اغري بار ليتا. سوبر. دونك مانتنون بقات غير الخدمه. وي ربي يعاونكم. حمادي. ميرسي بوكو. صبي لي كاطو نسمعوا ليه في لي زيفيرمون كاكي نخدم المعاونه تاعي تساويوك انا كي تساوينا نورفينا كي تصاوبان ستوموبيليم بون باسكو كي كزدان داكي ميرابون كي كسان فيكول صافي كي تفرشوا في داكي. دونك ماك محوجين دوا الطوموبيل ما تاويض فوالا تساوي دوزيام الجمعيه ما ندير صدقه كالعادنا والبعض كاكي تساوي وقت نسيت حونا الجمعيه تساوي وقت نسيت الجمعيه وخمينو جماعه تساوي وقت نسيو خمر عندها ثلاث ليفيلمون. تري بيان. لي كاطو ثاني بخام لي كاطو لي زيفيلمون نتصوفا كاكي. شميني اون دور متعاون ديك لاسوسياسيون شو خدمت لي كاطو ناشو خدمه لي كاطو ستروني حوايج لي كاطو بازو بيت مغرنا عاشو كمل لي قصد تخدمت ان شاء الله. اي خاطر لا تراوي يخدم لك خا لي كاطو تعاون انت مغراويين فون ان ترافاي اكسترا اوردينير يمكن وين فكري لي با ديوث التحرير كي يخدم لي كاطو خدمه غير سلكين نروح عورسنت نخمست لي كوموند خدمت دي شوز فريمون فورميدابل. دونك لي كاطو كي ترى نهار داكي ينام اي با زنت مليحه تاكل صحه ثاني ميرتين هذه عين ربي. هذا اللوكال حنا ما لقيناش وين نعاودو نحطو السلعه تاعنا واللي يجيبوا لنا لي جون وين تكون لا ريسيبسيون. درنا خممنا مع البريزيدون قلنا نكريو اللوكال بلي بروبر موان تاعنا اون في دي كوتيزاسيون انا نكوتيزيو بيناتنا هكذايا 8000 دينار باغ موا نكريو هذا البتي لوكال هذا هكذا. الحمد لله الحمد لله ميم سي بيرو صغير ولا اسمو مي الحمد لله كنا ديجا ما عندناش كاع وين نديرو زعما نديرو لارينيو ولا اسمو هذوك نقدروا هنا بيناتنا هنا داخل البيرو هذا ميم سي صغير نديرو فيه لارينيو با بروبليم. ندومونديو لي جون اللي يديروا فينا بيان سور الكونفيونس يعاونونا باسكو ما حنا باش نقدروا نلحقوا المحتاجين هذا الخير هذا لازم حتى نلقاو اللي يعاونونا يمدوا لنا لي دون حنا نلحقوهم باذن الله يلحقوا لعند اللي يحتاجوه. ندوموندي سي صحابي لي سوسيتي كي وين يسعى لك لاباس به غادي يعاون ممكن اذا باش نعاوني مغبان ماشي ممكن كي قال لك نستعرف همزه تواصل اغد مدن نعاون يقول لي كي مغبان سينو قيس عن شركات كوم نوجه نداء اللي عندهم شركات هنا في ميرابون يعاونونا بحاجه اللي يقدروا عليها باسكو كاين بزاف ناس اللي يستاهلوا باش نعاونوهم. كاين دي كاد يجونا البيرو صح يستاهلوا نعاونوهم. كاين كيما واحد الكاد تاع مول الديوان جاتنا باش نعاونوها على حوايج تاع السكنه هكذا. كيما حنا دوك كيما بدينا جدد ما كاش ما عندنا والو ما عندنا بيجي ما عندنا والو لهذا نطلب هذه الشركات هذو هنا في ميرابو كاينين غير هما نطلبهم كاش ما يعاونونا كاش واحد كاش ما قدر يعاونا لو كان بحاجه صغيره وبارك الله.